السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا بكم معايا في فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم غرزة جديدة سهلة وبسيطة لعمل كوفية جميلة جدا شتوية. أتمنى يا رب تكون سهلة وبسيطة وكمان تنول إعجابكم. ما تنسوش إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. غرزتنا النهاردة عدد سلاسل البداية الخاص بيها بيكون مضاعفات رقم 6. بفضل أضاعف رقم 6 لغاية ما بوصل للمقاس اللي أنا حباه، وبعد كده بزود 4 سلاسل في النهاية مرة واحدة بس. يعني بضاعف 6 6 6 6 ومرة واحدة بس في النهاية بزود 4 سلاسل. بسم الله الرحمن الرحيم. هنشتغل بخيط صوف متوسط السمك مع إبرة رقم 3.5 ملم. نوع الخيط اللي هنستخدمه النهاردة هو هيمالايا افريداي سوبر لوكس. بسم الله الرحمن الرحيم. بسيب مسافة من الخيط ولف الخيط حلقة على الهواء، بدخل داخل الحلقة، اسحب الخيط واخرج طرف الخيط بشده بقى في عقدة البداية. هبتدي اكون مجموعة سلاسل من مضاعفات رقم 6 عشان اكون سلسلة بيكون عندي على الابرة حلقة. بسم الله الرحمن الرحيم. الف الخيط واخرج منها 1 2 3 4 5 6. ارجع تاني 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6. وبفضل اضاعف رقم 6 لغاية ما بوصل المقاس اللي انا عاوزاه. بعد مضاعفات رقم 6 اكتر من مرة، في النهاية مرة واحدة بس بزود 1 2 3 4 زي ما احنا شايفين بالشكل دوت. طيب من السلاسل كلها اللي احنا بنشتغل عليها بسيب كام سلسلة في البداية؟ 1 2 3 4 5 6. وفي سلسلة رقم 7 هبتدي ادخل اشتغل. بكون ايه؟ بكون صدفة مكونة من 2 عمود بلفة، 2 سلسلة، 2 عمود بلفة. طيب ازاي بشتغل العمود بلفة؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف لفة واحدة لاني بشتغل عمود بلفة واحدة، معنى اني الف الخيط على الابرة مرة واحدة بيبقى معايا حلقتين. بنعد 1 2 3 4 5 6. وفي رقم 7 بدخل بجيب، طالما هشتغل اكتر من فراغ في غرزة واحدة او في سلسلة واحدة، بسيب الحلقة الامامية وبرفع على الابرة الحلقة الخلفية مع المطب زي ما احنا شايفين بيكون عندي حلقتين على الابرة. هسحب الخيط وهخرج. عندي على الابرة 3 حلقات، بلف الخيط واخرج من حلقتين، يتبقوا 2 بلف الخيط واخرج منهم. كمان مرة في نفس الفراغ عمود بلفة تاني، 2 سلسلة، 1 2. كمان مرة في نفس الفراغ 2 عمود بلفة، 1 2 زي ما احنا شايفين بالشكل ده. هرجع الف الخيط على الابرة، مش هاخد سلاسل من فوق، هعد بقى 1. دي الغرزة اللي بعدهم يا بنات اهي، 1 2. وفي رقم 3 بدخل اشتغل غرزة كلاستر مكونة من 2 عمود بلفة. اسحب الخيط واخرج، الف الخيط واخرج بس من حلقتين واخلي الحلقة الاخيرة من العمود الاول. ارجع تاني الف الخيط وادخل نفس الفراغ، اسحب الخيط واخرج والف الخيط واخرج من حلقتين واخلي الاخيره زي ما احنا شايفين كده. بقى معايا حلقه اساسيه وحلقتين اللي هم بتوع العمودين اللي اشتغلناهم لغايه نص. هلف الخيط واخرج من حلقتين، ارجع الف الخيط واخرج من حلقتين، هرجع الف الخيط على الابره وبعد 1 2. وفي رقم 3 ببتدي اشتغل صدفه مكونه من 2 عمود، 2 سلسله، 2 عمود بلفه في نفس الفراغ، 1 2 1 2. كمان مره في نفس الفراغ، 1 2. نرجع تاني غرزة كلاستر مكونة من 2 عمود بلفة، 1 2 سلسلة بسيبهم، 1 2. معايا 3 حلقات، بلف الخيط واخرج من 2، اتبقوا 2 هلف الخيط واخرج منه وبكمل لغاية ما بوصل لنهاية السطر. في نهاية السطر بيتبقى معايا عمود بلفة واحد اخير، هرجع لكم نكمله مع بعض. في النهاية بيكون شكل السطر بتاعنا زي ما احنا شايفين. بقى لي اشتغل عمود بلفة واحد، هلف الخيط بسيب 1 2 واروح لرقم 3 في الحلقة الخلفية اشتغل عمود بلفة واحد. بداية السطر الجاي بيكون 1 2 3 والف شغل الناحية التانية، هلف الخيط على الابرة، بسيب طبعا العمود الاول اشتغلت فوقيه 3 سلاسل وبعتبرهم عمود، هسيب بقى ايه العمودين اللي على اليمين والعمودين اللي على اليسار، وهاجي هنا في المنتصف عند منتصف السلسلتين بكون صدفة جديدة مكونة من 2 عمود، 2 سلسلة، 2 عمود بلفة في نفس الفراغ، 1 2 1 2 1 2. طيب
دلوقتي بقى هيبتدي شكل السطور بتاعتنا هي واحد، مفيش اي اختلاف ما عدا اختلاف واحد بس، اني بشتغل فوق الصدفة صدفة، فوق الكلاستر كلاستر. بس ايه الاختلاف عندنا يا بنات؟ ان لما باجي اشتغل على غرزة الكلاستر بشتغل غرزة كلاستر امامية، يعني بنزل من امام الشغل كده. هنشتغل زي ما هنشوفها دلوقتي. هلف الخيط وهاجي بقى، انا مش هدخل في الفراغ اللي فوق فيه حرف الفي، لا هاجي انا هشتغل من الامام يعني من وش الشغل. عندي قبل غرزة الكلاستر فراغ وبعدها فراغ، بدخل في الفراغ اللي قبلها وارفعها عندي على الابرة. هسحب الخيط وهخرج بالشكل دوت. معايا 3 حلقات، بلف الخيط واخرج من حلقتين، اخلي معايا الحلقة على الابرة. هرجع تاني الف الخيط وتاني في نفس الفراغ هو اشتغل كمان عمود بلفة بالشكل ده. معايا 3 حلقات، الف الخيط واخرج من حلقتين، يتبقوا 2 هلف الخيط واخرج منه بالشكل ده. اشتغلت غرزة كلاستر امامية على غرزة الكلاستر الموجودة عندي ايه تحت. هرجع على الصدفة فوق السلسلتين، بشتغل كمان صدفة 2 عمود 2 سلسلة 2 عمود بلفة، 1 2 1 2. كمان مرة في نفس الفراغ 1 2. تاني برجع اكرر فوق غرزة الكلاستر كلاستر زيها، بس المرة دي ايه امامية. من امام الشغل بدخل في الفراغ اللي قبلها وارفعها على الابرة واخرج من الفراغ اللي بعدها. هسحب الخيط وهخرج، هلف الخيط واخرج من حلقتين واكمل العمود رقم 2 من تحت الغرزة بردك من الامام. نلف الخيط ونخرج من حلقتين، نلف الخيط ونخرج من حلقتين. وبكرر اني بشتغل فوق الصدفة صدفة مكونة من 2 عمود 2 سلسلة 2 عمود كلاستر امامية صدفة عمود بلفة في اخر سلسلة ارتفاع موجودة عندي. هكمل لغاية ما اوصل لنهاية السطر وارجع لكم نبتدي تاني مع بعض. في نهاية السطر بيكون طبعا شكل السطر عندنا زي ما احنا شايفين. احنا دلوقتي بنشتغل بشكل ايه مفتوح، يعني مش قافلينها، مش عاملينها دائرة مثلا عملنا السلاسل وقفلناها دائرة وبنشتغل على شكل مغلق. لو انا بعملها دائرة وبشتغل على شكل مغلق في النهاية بقفل بمنزلقة، هشتغل مكان الكلاستر كل سطر بشتغله في يعني على الوش الامامي غرزة كلاستر امامية. لكن احنا دلوقتي بنشتغل بشكل مفتوح، اذا انا المفروض ان بشتغل سطر على الوش ده وارجع تاني اشتغل على الوش ده، وغرزتنا ملهاش غير وش واحد. اذا مكان الكلاستر هيكون سطر مرة بشتغله امامي والسطر اللي بعده مرة بشتغله خلفي، وهنشوف دلوقتي الشكل الخلفي هيكون ايه. هلف الخيط على الابرة بعد اخر غرزة صدفة، وفي اخر سلسلة موجودة عندي هنا اهي بدخل باخد منها حلقتين واشتغل عمود بلفة 1 1 2 3 بلف شغل الناحية التانية كالمعتاد. فوق الصدفة فوق السلسلتين ببتدي اشتغل صدفة مكونة من 2 عمود 2 سلسلة 2 عمود بلفة 1 2 1 2 1 2 عمود. طيب دلوقتي هنشتغل على غرزة الكلاستر غرزة كلاستر بس المرة دي خلفية، يعني بشتغل غرزة الكلاستر فوقيها بس خلفية. خلفية يعني ايه؟ لما بقول امامي بشتغل من وش الشغل، خلفي يعني هشتغل من خلف الشغل زي ما احنا شايفين. قبلها فراغ وبعدها فراغ. باجي بقى من خلف الشغل بلف الخيط على الابرة بدخل كده الفراغ اللي قبلها بدخله. بدل ما كنت برفع غرزة الكلاستر على الابرة دلوقتي هنزلها تحت الابرة، بتكون هي تحت الابرة. الابرة عندي هي اللي فوق كده يا بنات، وبخرج من الفراغ اللي بعدها زي ما احنا شايفين. هسحب الخيط وهخرج معايا على الابرة 3 حلقات، بلف الخيط واخرج من حلقتين تاني برجع اكرر الف الخيط ومن الخلف بدخل في نفس المكان. هسحب الخيط وهخرج واشتغل الغرزة التانية كده. معايا 3 حلقات، الف الخيط واخرج من 2 يبقوا 2 هلف الخيط واخرج منه. يبقى احنا كده ايه اشتغلنا كلاستر بردك بالشكل دوت. لو انا عدلت شغلي كده هتكون ايه جاية من الامام زي ما احنا شايفين بارزة للامام. اما هنا من الخلف فانا عندي ما بيكونش طبعا الغرزة بتاعتي بتكون باينة، بس عبارة عن ايه صدفات واعمدة، مش باينة قوي غرزة الكلاستر. تاني برجع اكرر فوق السلسلتين صدفة 1 2 1 2 سلسلة كمان مرة في نفس الفراغ 2 عمود 1 2 كلاستر خلفية فوق الكلاستر مكونة من 2 عمود بلفة 1 2.
اتبقوا 3 حلقات هلف الخيط واخرج من 2، اتبقى 2 هلف الخيط واخرج منه، وبكمل بنفس الطريقه لغايه ما بوصل لنهايه السطر. بيكون في اخر سلسله ارتفاع 1 2 رقم 3 بدخل اشغل فيها عمود بلفه واحد. هكمل وارجع لكم نشوف شكل غرزتنا ايه مع بعض. في نهاية السطر زي ما احنا شايفين بعد 1 2 رقم 3 بدخل باخد منها حلقتين على الإبرة وبشتغل فيها آخر عمود بلفة موجود عندي. نقدر نشتغل غرزتنا دي نكون منها بلوزة، نكون منها شال مستطيل، تقدري تكوني منها طاقية، يعني نقدر نكون منها اكتر من حاجة. مش شرط ان انا بقول مثلا يا بنات هنشتغل غرزتنا النهاردة على شكل كذا او هي تصلح لكذا ان هي ما تصلحش لحاجة تانية. على فكرة في حاجات كتير جدا ممكن تفكروا فيها بتكون مبتكرة عن الفكرة كمان اللي انا بقدمها لكم. انا بقدم افكار جديدة صحيح، لكن انتوا كمان بيكون عندكم افكار اجدد مني او اكتر مني بكتير يا بنات. وطبعا بنات اللي هم بيكونوا اصدقاء بيشتغلوا مع بعض كروشيه، فكل واحدة فيهم بتدي التانية فكرة، وتقدروا تستغلوا الغرز اللي بنشرحها مع بعض في اكتر من فكرة بتكون جميلة جدا ومميزة، وتسلم ايديكم كلكم. بالشكل دوت زي ما احنا شايفين بعد ما خلصت برتفع 1 2 3 سلسلة وبلف شغل الناحية التانية. دايما بقى بشتغل لما بكون على وش الشغل بشتغل صدفات، دايما هي صدفات، وفوق العمود الاول والعمود الاخير عمود عادي بردك. اما المكان الوحيد اللي بيختلف من سطر للتاني هو فوق غرزة الكلاستر، مرة بشتغلها بشكل امامي ومرة بشتغلها بشكل خلفي. لما بكون على وش الشغل بشتغلها امامية، لما بكون على ظهر الشغل بشتغلها خلفية، وهكذا يا بنات. بفضل بقى ارتفع بنفس الشكل زي ما احنا شايفين. هي غرزة بارزة جميلة جدا ومميزة، مش مغلقة قوي لكن حلوة جدا وشيك، وتحسوها سيمبل كده وبسيطة. غرزها مش صعبة، يعني هي معتمدة على غرزة العمود بلفة وغرزة الكلاستر. دي كانت فكرة الفيديو النهاردة، مش هطول عليكم، اتمنى تكون كانت طبعا سهلة وبسيطة عليكم وكمان تنول اعجابكم. ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك شير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من وي. وما تنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس ويوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.